أسأل الشيخ سؤالا لا ينزعج منه ويجيبنا عليه. كم عمر الشيخ؟ 76. من بدأت الدرس إلى أن انتهيت والقلم بيدك، وما ترك القلم من أول الدرس إلى آخره، والذي سمعتم هو ملخص لما كتب، وإلا فإنه كتب شيئا كثيرا، فأراه وهو بهذا السن وهمته همة الشباب. والشيخ جزاه الله خيرا له عندي عدة جوائز، وأول جائزة معجلة أقدمها له لأني نسيت محفظتي في البيت، فأنا أوديه ساعتي، هذه الأولى. وأما الجوائز الأخرى فإن شاء الله تصل إليه في بيته.